السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ مبروك عواشركم. كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ومبروك العواشر. اليوم غندير معاكم العسل، بغيت ندير فيه واحد هذوك البليغات، وغندير به ملي نبغي نصاوب باش بغيت ندير غادي نوري لكم. ها انتم عندي واحد القالب ديال السكر، ها هو قالب ديال السكر. ها انتم البنات عندي القرفه ها هي، وهذيك النجيمات ها هما. فينا هي ديك النجيمات؟ تا هما نديرهم معاها باش يوليو، باش يعطيو النسمه. ها تيقولوا لهم فضيانه، كاين اللي يقول النجيمات، كاين اللي كيقول لها فضيانه. ها انتم البنات والقرفه ها هما قرفه. ها انتم البنات وايطرو ديال الماء ها هو. وانا غادي نديرو دابا دوك يطيب، غندير كلشي العناصر. ها انتم بسم الله الماء، بسم الله، وغندير السكر ان شاء الله يا ربي بحول الله. بسم الله، راه حيت كنصور عبيد وكنخدم بيد. ها انتم البنات ها ديال السكر اللي درت، ها حيت دابا كنصور عبيد وحده، داكشي ما هزيتش هادشي كامل. ها انتم البنات، ها انتم البنات انا دوك غادي نديرو يطيب. غندير داك هذا القالب ديال السكر غنديرو في الطنجره، وغادي نخليه تيغلى، وغندير معاه حامضه. انا غنقطع حامضه، غنقطعها نديرها ديك دويرات ونديرهم معاهم ونردو يطيب. وملي تصايب ليا العسل ان شاء الله غنوريه ليكم. ها انتم البنات ها ديروا ليا واحد الجيم وطلعوا هاد القناه الى عجباتكم، وشاركوا مع احبابكم ومع صحابكم، وديروا ليا شي قليبات يكونوا زوينين commentaire. ولا قلت شي كلمه ماشي هي هذيك سمحوا لي، داكشي اللي عرفت راني تنقولو تنديرو. ها انتم البنات ها هي دوكا غادي نردو يطيب وغادي نرجع معاكم ان شاء الله. ها انتم البنات انا رجعت معاكم. ها انتم ها الحامض دايره داك الحامض شنو اللي كي ديال شي يقولوا لبوه الحامض البلدي، ما دايراش داك الرومي. ها انتم البنات ها هي دابا درتهم، درت ثلاثه ها هما. ها هو دابا غادي نردو ان شاء الله فوق البوطه وتيتصايب ان شاء الله، وملي يتصايب غادي نوريه ليكم. وعواشكم مبروكه، وتهلاي في وليداتكم وفي خلاوها الجزائريين في روحكم. الله يحفظكم اختي، الله يستركم، الله يعمل سيدي ربي يعاونكم حتى نتوما على وليداتكم وعلى الزمان. هانتوما البنات هما دوكا انا كندير في داك العسل، بغيت نصايب به ان شاء الله بريوات، نصايب به. المهم اللي نبغي نصايب نفكر اش غندير وغادي نرجع معاكم. هانتوما دابا دوك انا وريتكم كيفاش قالب ديال السكر، ايطرو ديال الماء، حامض، القرفه، بضيانه، وغادي نردو فوق البوطه يطيب. يلا وانتم معانا ان شاء الله يا البنات والعيالات والرجال تا هما، علاش لا، تا هما اللي كيتفرجوا فينا علاش لا. والله يصاوب لينا وليكم امتي محمد. يلا غادي نرجع معاكم اللي يتصاوب نوريكم كيفاش داير. يلا ها انتم البنات، انا رجعت معاكم البنات. العسل اللي وريتكم البارح ها هو، ها انتم ها هو فينا هو، طفيت عليه انا البارح واليوم داك عاد شفتو كيفاش داير. ها انتم البنات ها هو، هذا هو العسل اللي وريتكم. ها انتم درت فيه داك الحامض ودرت فيه القرفه ودرت فيه بضيانه، هادو هما المذاقات اللي درت فيه. وانتم على حسب، كاين اللي كيدير النافع، كاين اللي كيدير اللي بغيتو نتوما، على كل وذوقوا. انا دابا حيت بغيت نعسل به هذوك البليغات، ونعسل به واحد دوك بحال الشكل مسمن، ولا بقى لي شي حاجه ندهن به ان شاء الله البغرير، ندهن به، دهنوا به البغرير، دهنوا به المسمن، دهنوا به البطبوط. المهم داروا دوك الخنفره. المهم ها هو دابا دوك غنوريكم دوك البليغات. انا رجعت معاكم البنات. هانتوما عندي المقادير جبانيه ديال الفورس. انا دابا غنقول لكم المقادير ونفس الوقت نوريكم العجينه. بسم الله. انا غندير جلجلان، ها هو انا ما محمراش، منقي ومصايب ودرت دايرة نص جبانيه. بسم الله. غندير واحد العاشق ديال النافع، انا مخلطه البلدي ومخلطه داك البستاني. ها نتوما، ها بسم الله. بغيتو تيجي منسم. هاد العاشق ديال القرفه ها هي انا عابراها، قريصه ديال الملح باش تصحي الذوق، بيضة ها هي بيضه، هذاك الصفر ديالها انا غنديرها ونوريها لكم ان شاء الله. الصفر هانتوما هي بيضة. ندير داك الزيت ها هو ربع كاس ديال، انا ما درتش الرومي، درت زيت العود. ها انا بغينا داكشي يجي ديك. وهنايا دايرة ما ورد ما داك الزهر، ودايره معاه واحد القطيره ديال الماء، ما بغيتش نديرو كاع كل هذا. وهنايا غادي ندير الخل، على الخل غندير واحد عاشق ونص ديال الخل. بسم الله. هي عاشق كبير، انا غنديرها عاشقه. غندير الزبدة ها هي ديال العبار، ها الزبدة ديال العبار انا غنبسبسها. عاد ندير الخميره، الخميره ها هي دايرة هذاك فيها 16 غرام، بحال غنديرها نص باكية. ها هي غنغربلها ونديرها. يلا بسم الله. انا غادي ندير معكم الدقيق نبسبسو وغادي نرجع معاكم. ها نتوما البنات، هاني دخلت هذيك الزبدة كلها، دخلتها في الدقيق تا ولات ليا بحال هكانيه. ها نتوما دوك انا غادي ندير الخميره نغربلها، حيت انا قبيلة الدقيق ما وريتوش ليكم، راه غربلتو مغربلاه انا وحاطه. ها الخميره اللي ما غربلتهاش، ها هي غربلتها قدامكم. ودابا هذا فيه الماء وما الزهر، ها هو غنخلط بيها. وانا ما قلت لكمش قبيلة درت ديك الزعفران زغبه، درتو في شوية الماء، لا خاصني الماء نزيدو هنا، نزيد. بسم الله. هانتوما شي ريحه طالعه في نيت ديال رمضان، سبحان الله. كل الجو وكيناسب ديال ليه جو رمضان يا اختي، الله العظيم. هذه يومين لا الجو تاع رمضان. نصفي داك الشعيرات، الا خاصني شوية الماء غادي نزيد. ما تقصحوهاش وما تجريوهاش. ها نتوما البنات، ودابا انا غادي نجمعها وغادي نرجع معاكم، نديرها في ميكات ونخليها تترخى شوية، وغادي نديرها بالمدك وغنوريكم ان شاء الله. هانتوما البنات، انا ديك العجينة اللي وريتكم ها هي دابا كندير فيها بالمدلك، ما ترقوهاش وما تغلظوهاش على حسب السمك ديالكم نتوما. انا كنديرها مع صغيورين، ها وريهم هانتوما كنديرهم على الطابع ديال الحلوانيت، نديرهم صغيرين، عزيز عليا الحاجة تكون صغيرة. هانتوما البنات كنديرهم انا صغيورين باش يجيو تا قادات بحال بحال قد قد. هانتوما كتخليهم تينشفوا عاد تبداو تقليو فيهم. هانتوما البنات، هانتوما ديك البليغات اللي درت معاكم. هانتوما انا درتهم في العسل، ها هما، ها هما درتهم في العسل اللي صوبت معاكم. هانتوما دايرهم دابا في العسل كيشربوا. هانتوما البنات، ها هما دايراهم في العسل. هانتوما البنات، ها هما دابا درتهم هنا، غنديرهم يتسكروا من العسل، نديرهم يتسكروا من العسل. ها نديرهم هنا البنات. شوفوا انا درتهم. غنوريهم لكم كيفاش جاو. دايرهم درتهم في الكسكاس يديروا يصفاو من هذاك العسل. نتوما تخليهم تا يحيد منهم كاع، يرقدوا مزيان بالعسل. ها نتوما البنات، ها نتوما درتهم. غندير هادو نسال الطير حتى هو درتهم. ها نتوما البنات، درت نسال الطير. يشربوا العسل حتى هما. انا اختي سمحوا لي راني شاده عبيد وكنصور بيد، كنصور اختي بيد وشاده بيد. ها نتوما البنات، انا كنصور اختي عبيد وندير بيد. هما يدير ليا ولدي الساعه، ولدي خرج دايره كيتقلى. ها نتوما البنات، كنسال الطير ودرت هذوك البليغات. هانتوما البنات، الانسان كاع ما يدير داك البيض كيخلي لك هادشي كاع ما كتشوفيه حتى الشوفان. هانتوما البنات، الانسان يدير ديك. انا ولادي ما كيبغيو ليا كاع الحلاوه في رمضان. لا درت الشباك هذيك هادو، درت البريوات، درت هذاك الشيء، ولكن ما تيبغيوش ياكلوا لي. انا عاد درت شويه شويه، بغيت نشاركو معاكم كلها وطريقته. هانتوما البنات، دوكا اللي غادي نخلي تاني يتقلاو ويتحمروا، ناقص عليهم البوطه. وهادو هما داك نصاب الطير، وهادو دوك البليغات. دابا ملي نكمل ان شاء الله، نكمل غادي نستفو في التفصيل وغنوريكم الشكل النهائي ديالو. وديروا لي واحد البصيمه، الله يحفظكم الله يستركم، وشجعوا هاد القناه، شجعوها باش نتوما الانسان كتفرجوا عا في دوك الموالين اللي كيغوتوا ويتضاربوا ويقولوا الكلام الخايب. اما بحال اللي كيطيب وكيوريكم بحال كان ياكل لا يستافد، كاع ما كتدخلوا عندنا، ما كتفرجوا فينا، ما كتصيفطوا لينا، ما تشاركوا معانا. شاركوا معانا وديروا هاد القناه، شجعوها تطلع حتى هي، تطلع شويه، راه باقا ما طلعاتش. وهانتوما البنات، ومبروك عواشركم، وكنت دخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه، نتوما ووليداتكم ووالديكم ورجالتكم، يا ربي امين. في هاد العواشر، وتهلاو في روسكم، وان شاء الله غندير لكم تاني شي حاجه اخرى نشاركها معاكم. شجعوا اختي هاد القناه، الله يستر عليكم، شجعوها، شجعوها، راه باقا يلاه باديه. باقي ليها المشوار ديالها طويل. وهذا الشيء اللي كاين البنات، انا دابا شاركت معكم هذا الشيء شويه، وكان انا هذا الشيء ما ولادي ما يبغيوش ليا كاع، ما ياكلوش كاع، ما نحطه في الطابله. ايوا الله يلاقينا ولاقيكم مع ستر الله. وسمحوا لي البنات لا قلت شي كلمة ماشي هي هذيك، راني مع القناة مع كنت كان لا نكون غير في بوحدي راني نقول، راه نقول عا كنشد التليفون وكلشي يمشي ليا. سمحوا لي البنات وشجعوني الله يحفظكم، وشكرا لكم اللي دخل عندي جديد شكرا ليه، واللي ما دخلش حتى هو شكرا ليه، الله يرحم ليه الوالدين. الانسان على خاطرو، الله يعطينا ويعطيكم الصحة والسلامه. ودابا تندير في الطبسيل ان شاء الله نقادو، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. شكرا البنات والولاد والعيالات والرجال وكل شيء كيتفرج، اللي كيتفرج فينا شكرا ليه، الله يرحم ليه الوالدين في هاد العواشر. يلا دابا تنتلاقى معكم تاني ان شاء الله، يلا بالسلامة عليكم. ها انتم البنات دوك البليغات اللي درت معاكم جنجلان، ها انتم البنات والله الا ما نقولش لكم هشاشات. ها انتم، ها والله العظيم الا واحد، ها انتم البنات والله العظيم الا شوفوا شاربين العسل، والله الا ما نقولش ليك. ودرت منهم تا دوك تا هما، درت دوك نسال الطير تا هما. ها انتم البنات والله العظيم لا ما نقولش لكم شي بنه فيهم مخيره، ها داخلهم العسل حتى لداخل وهشاشه هشاشة ربي. ها تمنيتهم ليكم البنات، تمنيتهم ليكم البنات ديروهم لوليداتكم. وانا دي طريقتي اللي درت، هذه الطريقة ديالي اللي درت اللي وريتكم، وكله طريقته وكله باش كيعرف كيفاش يدير ليهم. وها انتم البنات، ها انا ما كياكلوش ليا ولادي انا كاع هادشي المعسلات، لا شباكيه لا هادشي كاع. انا دوكا درتو غنعود نحط منه شوية، كلاو ما كلاوش راه غادي نعطيه لشي حد وصافي. ما ياكلوش ليا هادشي ديال الشباكيه، هاد المعسلات كاع الحاجة الحلوة ما ياكلوهاش ولادي. عطيهم الحوت، عطيهم شي حاجة تاع اللي تكون مالحة، هما اللي كياكلوا. ونتمنى لكم رمضان خلات مزيان، دوزوه بخير وعلى خير، ودوزوا نتوما وليداتكم، وديروا لي واحد ال j'aime، وديروا لي التعاليق، وديروا لي واحد الكلمات يكونوا زوينين. ورمضان كريم والصحة والسلامه. وشكرا اللي دخل عندي واللي ما دخلش عندي واللي دار لي ال like واللي ما دايرهاش، الله يحفظكم والله يستركم. وشكرا للجميع الكبير والصغير، وان شاء الله شي حصة اخرى تاني ندير لكم شي وصفه اخرى ان شاء الله.